يقول يوم من الايام اكو اثنين اخوه، ابوهم ميت. الصغير اجى لاخوه الكبير قال له: اخوي، عشقت بنت فلان بديرتنا. كان سالفته على العمام وعلى اللمة وعلى الفي الضخيم. يقول لك شاهد. قال له: اخويا، بنت من؟ قال له: بنت فلان. قال له: بنت فلان ما تصير، انه منهجهم غير منهج، غير دبه. قال له: اخويا، لو هذا المركب لو ما اركب. فقال له: اخويا، اذا تاخذ هاي المرة ما تظل بديرتنا، تجلب غير ديرة. قال له: اخويا، اخذها وجدي. فيقول هذا اخوه الصغير اخذ هاي المرة وجلب غير ديرة، حط بغير ديره. مرته جابت ولد عمره شهرين، تمرض ومات. بقت المرته تربي بهذا الولد اليتيم بذيك الديرة. راحت ايام، اجت ايام، كان بايام العيد الناس لو حشا السامع يطردون على الخيل لو يلعبون ملاوه. فقاموا بالشيخ الديرة قام يتماطل ويا الشباب، يعني كله ويمطله. شاف هذا الولد اليتيم قاعد، قال له: عمي، قوم خلينا نتماطل انا وياك. قال له: عمي، شوف لك غيري. قال له: لا، الا تماطل وياك. يقول قام تلاوى ويا هذا الولد اليتيم، شال ابن الشيخ الديرة، شاله ودقة. قال له: هاي بيها الزغلط، عيدها مرة ثانية. عاداها مرة ثانية، قال له: هاي عكفت، شاله ودقة. قال له: هاي عكفت رجلك. قال له الثالثه، يقول شاله ودقة. قال له: انت شلون تدقني؟ انا ابو الشيخ الديره، انت يا ابوك، تعرف ابوك؟ ايش قد هذا افتخر بيوم مطل ابن الشيخ، بس ضاج بحكايته غثته. يقول سلب خنجره، حط خنجره على بطنه وراح لامه. قال: يا يمه، لو تقول لي لابوك ياهو لو اقتل روحي. قالت له: يمه، سمي بالرحمن، صلي على محمد. قال: يمه، الحكي ما يصير. قالت له: يمه، ابوك من زينة العرب واهلك من احسن النسب. قال: يمه، قولي لي باهلي. قالت له: يمه، ما طول هيك، انت عمك فلان ابن فلان بغير ديرة وشيخ، وابوك فلان وعمامك معروفين. قال: يمه، بعد ما اظن بهاي الديرة، انا اروح لعمي. يقول حضر متاعه وركب فرسه وراح لعمه. طب المضيف عمه، لقى مضيف عمه عاتل، شلون قعدت عمامنا السراي. سلم على عمه، سلم عليه، قال له: عمي، تفضل. قال له: عمان ابن اخوك. قال له: عمان اخوي راح من زمان، ما ادري بي اخوي خلص، مات، انكتل، قبل ماكو جنازه ويقرا جنسيته ويعرفوا ابن اخوه. فقال له: عمان ابن اخوك. يقول بنت عمه عاقلة قالت: ابوي هذا يحكي، قال هذا يحكي ينجع ابن اخوي ابن عمك. قالت له: ابويا، احنا ناس اهل حكه واهل حكمه وفراضه، وما معقولة بزرنا ما يطلع مثلنا، فهذا اذا من اهل بيتنا يعرف الحكي. قال: ابويا، ايش تردين؟ قالت له: ابويا، نجده ولا تنجده هواي، انا طولت عليكم. قالت له: ابويا، نجده بثلاثة. قل له: شنو احسن زرع؟ وشنو اطيب لحم؟ وشنو اثخن في؟ هذا ولد عاقل، شلون شباب السراي مثل الحضور. رجع علي عمه، قال له: عمي، شنو احسن زرع؟ وشنو اطيب لحم؟ وشنو اثخن في؟ قال له: عمي، احسن زرع زرع المعروف، وانت عمامنا ان شاء الله اهل المعروف. تسلم. قال له: اطيب لحم لحم الحلال بنت العم ابن العم. قال له: اثخن في العمام، فعمام انت مستراي في مدخين وعابر، مو قبل السنين، قبل كل شيء. عم احنا السراي، ويقول الشاعر: عمامك عمام.